احد يبغى يطير يا شباب؟ I believe I can fly. وصلت فوق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله يا شباب في الحلقة الثالثة من Saints Row. طبعا نكملها co-op مع خالد. عطنا اقرب شيء. ال Peter Principle ما تشوف مال دراهم بس فيها XP. لا نبي الدراهم والله. هذه مهمة رئيسية نعتبر انها تكون ال position الجديد اللي اعطونا اياه. تعال صح رقونا في الحلقة الأخيرة. ايه يلا نبتدي فيها. الموتر حقنا ما كانت هنا عند الجراج، ما اختفت. والله ما ادري هذا. لا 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 انا اعرف وش راح اخذ اليوم. انا اليوم تعال يا الموزة تعال. يلا بسم الله. والله والقزوز هذا الاثنين على الفاضي ما في صوت، اي صوت بالله. وربي يسوق سيكل سريعة سريعة هي والله. الظاهر انها كهربائية يا رب. شوف ال drift فيها. لا يجي الحمد لله ان النخل يتكسر. ايش يبي يا ابوي؟ بدون راتب بدون شيء بدون بونس. والله نبي فلوس يا اخي في البداية، نبي نشتري الاسلحة ما ينفع كذا. position security هذا ولا ايش؟ هذا الترقية هذه اخرتها. Johnson, is the codex ready for تابع الكاميرات Roger بس. that. It's in position and the display case hover tech is green. وش اللي tech ما tech يا ابوي؟ Antonio's وين speech. الاسلحة وين الحرب؟ توقعت تكون جنرال الحين خلاص. والله انتم شربك هذا ما ظنيت. تعال يا ولد نشوف ايش عندهم. Bravo team. شكله شاف How's it الوزن. hanging? اي أيوة والله يلعب دور. حاطه في مكتب. I saw that. Just وفي kidding. بوفيه. Relax. يا ولد عندهم اجتماع هنا، ايش السالفة؟ دقيقة تعال شوف البوفيه. والله بدنا ناخذ لنا سلطة ودجاج هنا بس شكله. تعال بالحلقة يطردونا هنا. خلينا نشوف يلا. الاجتماع قبل يخلص. كرشتك فاقعة التيشيرت. شوف الزر طالع. طيب ايش عنده هذا النصاب؟ ترى هذا اللي بيدفني بعدين يا خالد. ايه اللي مع شنطة الفلوس. اي هذا اللي جاب الليموزين ونكب عفشنا. حاليا احنا نلعب قبلها بكم شهر، فما ادري ايش السالفة، يقولنا روحوا هناك. اي اتوقع عند مارشال الشايب هذا يبان. اي Mr. Marshall, والله how's your evening, sir? لبسنا كذا. Fine. Where's my hummingbird codex? ايش They'll be ال codex escorting قبل it هذا؟ in any moment. That's what I like to hear. Have you met Myra عنده ضيف Starr? يبغى She's on the Marshal Board of ترحيب ولا Directors. شيء. How do you do, ma'am? Quite well. So, you're Atticus's new hotshot. That's what it says on my ID badge. Oh, talented and confident. Reminds me of a younger me. Now, what say we celebrate? Go get yourself a drink. Yes, sir. بالله فرد تذكره بنفسه وهو صغير. I can't wait to get an up. Good evening. اوه في بوفيه تعال تعال. ما شاء الله ايش هذا؟ شامبين. قال لا تستحون يا What do عيال. you think you're doing? You don't drink on duty. يا ليل ايش I'm جابه following هذه؟ orders. إيش Atticus النشبة told me to هذه؟ celebrate. يقول له هذاك قال له اشرب على راحتكم. Season's over. Hey, what happened to not أعوذ drinking بالله on duty? من الشيطان. I'm not on duty. وهي تشرب. تقول انا مش يا ولد والله بالقرش يا يا اخي نزل ما يمدي ننزل السلاح والله كان فجرت. جتنا مكالمة Can't talk. دقيقة. I'm working security. That's why I'm calling. Los Panteros are about to try to take the Codex back. What? أوف، في الاصلع بيجي. Oh my God. خرب بيته. What the hell are Los Panteros doing here? I've got it under control. تعال، ارجع مكانك. Let's go. صح عليك. وش النكبة ذا؟ اول يوم security. من عزمهم هذولا. صح عليك صح. أوه. Shooting the artifacts. كثير والله كثير. ما خلوني اكل يا ولد. Right here, زعلان Mr. زعلان. Marshall. جمع القروش. البطن تصفر. تعال والله ما يعطونا كاش يا ولد. ترى ال mission ما فيها فلوس. جمع اي شيء. لا لا قاتلينهم يا اخي. Focus kill. الله الله الله. هذا مو اللي انخفس بال truck. لا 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 هذاك خلاص ودع. الله. هو حق الالوان هذول ولا؟ Make no mistake. هذا اللي زرفنا منهم. أيوه. اسمع انا بسوي حركة ان شاء الله تضبط. يا ولد اركب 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 معي اركب معي. ما يمدي ما يمدي. ايوه يمدي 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 يمدي. تقلدهم. ايوه قلت. ما ضبط. ولا كذا ولا كذا ولا كذا. نقبتنا. تعال تعال نطلع فوق. صح صح. ساعدني. يا اخي والله قوية يا اخي. يقلش يوم اركب. دقيقة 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 دقيقة، دقيقة. ايوه خلك لا ايوه. ايش الحركة اللي ما تبي تضبط؟ ايش الصقعه هذه؟ تعال تعال تعال. عط عط. بيدرعمون علينا احنا فوق الدباب هذا. لا لا لا. نفس حركتهم. Almost at the codex. Anyone got eyes on it? ربي انت كذا. عرفت سي جي يوم يدخل بالدراجة. انت يمين او يسار؟ يا Get the fuck away from there. شوف كيف يتناقزون. اي اي. اوف بموت بموت. انت تعال تعال. يا سلام عليك، ايش هالتطعيم؟ اوف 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 وربي مهارات يا ولد. اجرمت فيه يا ولد. Light work. يقول لي بس انا جوعان. تعال يا رجل. شرع تعال. خذ. هذا الوضع يوم يخلص الرصاص. هذيك. Beast. Gwen, I've got the codex. الذين. I secured Atticus. I need to find the rest of the board. I'll get the codex to the safe room. okay هذا ال codex اللي اذونا فيه. مرة. هنا السالفة كلها. Activate. هذا الكتاب هذا يطير يا رجال. الحين طرنا باقي وقفت على هذا يا خالد. اوف ايش ال shotgun اللي معك هذا؟ تعال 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 الغشاش. من وين؟ عندك اسلحة ترى. اوه sniper هذا. والله انه ممتاز. Headshot طلقه واحدة. لازم يكون داخل الدائرة عشان يمشي. ايه يمشي. لازم نحمية. السلام عليكم. وين يمشينا الاخ الفاضل هذا؟ اتوقع برا خزنه. ننزل من سلاح. حشرنا. اوه shit shit Shit. Shit, the codex is still up there. Fucking hovertech. هذا الكريه ابو قنابل. وين هذا؟ فجروه والله مسكين. انتبه انتبه. معطل. اوف والله يدمج، والله يدمج، انتبه. يا رجال تخاف من هذا. لول. تعال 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 تعال، انت روح عند ربك يلا. صح عليك صح عليك. خلصوه والله ما خلصوه يا ولد. Sniper رهيب اللي يفوت. طيب في واحد هنا تصفية، في واحد هنا تشوفه. ايش السالفة؟ نساعده هذا. زعلان. هذا انقذناه الحين ولا؟ يساعدنا ويلحقنا. محشور الزاوية. Yep يا ولد ركضت الدب اقسم بالله فنان. سريع تبريح. واضح اللياقة فيه. شوف هذا جاي هناك. تعال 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 كمل الركضة. طيب. ال head ممتع والله، ال head ممتع. اوه smoke smoke، ايش هذا؟ ايش هذا؟ ما ادري. في شيء دم. اوه ايش فيه؟ مجمعين هنا. Yep حبيبي تعال شيل شيل، في اثنين. ايوه واخوينا شيل. طيب لا مسكين خله ضعيف. شوف وزنه، شوف وزنه. يلا والله والله بنكسر المتعة. هذا خويتنا هذه ايه اللي قبل شوي عرفنا عليها. والله ما يخلص. هذا نظام البولت اللي في البيت. Thank you. You are really good at this. It's not my first time shooting up a place with a minigun, ma'am. It's just the first time people are happy. يهايط الحين، بيجلس يهايط على راسي ساعتين. How the fuck did this happen? Shit. من هذا؟ What's going on, sir? You. Sir, أما I know I made a little mess protecting the museum, but we have to look at the big picture. The threat's been neutralized, Miss Star is safe, and as you can see, the Codex is secure. A ايش mess. دخلني انا يو؟ Yes, there is a goddamn mess. I don't understand. Well, you were wasting time with her. The idol stole the Codex and replaced it with a fake. اوه. Sir, I wasn't wasting time. I was saving. Do you think I give a shit if Myra Star lives or dies? Atticus. اوه، قدام وجهه هذا يقول. Irreplaceable. You لا، يقولها ما همن انت تموتين ولا تضلين، هذا الكتاب اهم. Sir, I can lead a team to retrieve the Codex. The hell you can. You're fired. What? You're done. If I see you on Marshall property again, I'll have you shot. ما بدنا نترقى، يخرب بيتك. We'll make this right, Antonio. I ابو promise. ترقيته، ابو security. ابو يومين، وانتونيو هذا هو راس النكبه، شوف. شكله هو الخبيث. Thank you. I am sorry. وش استفدنا من ال sorry هذه؟ انطردنا، انقذناها، طلعوا استبدلوا الكتاب وحطوا واحد fake وشلوا ال Codex هذا اللي اذوا اخلاقنا فيه. وش يسوي ال Codex يا خالد؟ ما ادري والله، يمكن رموز هم يحتاجونها شيء. Just got word that the idols are planning on attacking the museum. شغل يوتيوب يتابع Wanted يا رجال، الامور طيب. والله جت صدمة عاطفية الولد، ما هي راضية تضبط معه كل ما سوى شيء. بس شد حيله والله، ما قصر. هي security امورنا طيبة، ساعدنا. هذا بدون عشاء. الضيف اللي عنده. هذا بدون عشاء. بدون عشاء. آه. بدون شرب حتى. ايش لو تعشى؟ كان التركيز full. يا اخي قهرتني هذيك يا اخي، ما خلتني اشرب، خربت ابو المهمة. اي، هذيك طلع wow يا السروال. Hey, شو النوم، نومة البطالي. اي والله. breakfast if you want some. بدون منبهات، بدون اي شيء. It's cool if you don't. متى ما شبعت تقوم. Hungry either. إيه. Get out of Space. bed space، ما اريد، بطالي، ما عندي شيء. خله يريح يا ابوي، مسكين. والله محمود في عيونه. شوف الفلينه مش مغطيه، ما تقدر على الكرسي. ما تقدر، ما توصل تحت. خلينا نقوم، خلينا نقوم، space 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 space. قم قم. I'm sorry about last night. I didn't hear about the museum until it was too late to warn you. The collective don't tell me shit. You should come to the مسكين idols. والله وفيت له. Seriously, get out of bed, seriously. Seriously، يلا. Okay. لا حول ولا بالله، هذا اللي خلاص get the fuck out of bed. بيرمي إيه، نفسه، لا حول. شوف الشقة كيف اهتزت. الحمد لله كل شيء في مكانه، الامور طيبه. Mop the kitchen، والله ما لومه، يوم يترقى ثاني يوم ينطرد، يوه يا شيخ. وينك انت؟ Well, looks like we both got fucked over. Yeah. No work today? I'm leaving No work. Sergio's group text on read. خلينا نشوف لنا شيء ناكله يا ابوي. شوف الفريزر، شيك الفريزر. الثلاجة فاضية، الفريزر فاضي، في حبة برجر الظاهر. لا، هذا الوافل. متجمد له 60 سنة. شوف هذا وين حر عادي، قطع يعني، تاكل اي شيء تحصل، اي شيء قدامك تاكل. Fuck on. حتى التوستر خربان. هذه لا، الدنيا تجمعت عليك الهموم وجميع الحين بيكسرها صدقني، ايوه. Stock refurbished appliances. Okay، لا رمته. حول لا بالله. Figures. شلها مسحها من الشيطان. لا لا، خلاص احس الشيطان. ولا والله بعدها تحت. طيب شلها يا ابوي، نعمة حياة البطارية. يقول لك تابع Wanted. والله هذا Wanted، حلقة مست. السكاكين هذا، اي والله، الفاس، والله الاسلحة هذه كلها موجودة في Myst. Hey, Sergio just texted us. Says he's planning on attacking the idols party. Man, I'd hate to be the idols right now. Everyone at that party's probably gonna get killed. Sucks to be Kev and Eli. Yeah. سيرجيو هو الاصلع هذاك اللي We هاجمنا gotta عليه. go. They're totally pissed at me. They'll get over it. سيرجيو بيطب بيهجم على على ال party البنفسجيين. هذا آه. You do you, man. هذول موجودين، فلازم نساعدهم اظن. Can I have a white wine spritzer? اوه، هنا السالفة صارت، هنا السالفة صارت يوم اندفنت. لا لا، ما اتوقع. ولا هذاك المقر حقنا. هذا مقر ال Idols، البيت المعظم، تجنب الرصاص. Are you okay? اوه. I don't think so. اي صح، قال واحد من عصابة ال Idol ساكن معي، رجال غالي. اتوقع ذا المفسر. ايه، لا حول، والله الموزة موجودة، يلا يلا. يلا يلا، اركب الموزة، اركب الموزة. تشتغل كذا. يا ولد، سيرجيو هذا ما طيحنا فوق ال truck. لا، سيرجيو الرئيس اللي طيحنا عليه truck، عرفت؟ اتوقع هذا البنت معهم، مع فريق سيرجيو. وين ال party؟ وين؟ هذا على اليمين. ايه. Let's get our boys back. شو الرسمة؟ اوف جماعة. طلع عليهم. ترحيب حار. بالبوكسر انت، بالبوكسر. والله مستمخة معه. اخر يا ابوي، يبغى يرفسني بعد. هذول الصفر اللي معاه. هذا الفزعة يا شباب، وربي فزعة البوكسرات. تعال تعال تعال. أوه. في بعضهم فوق، خلنا نطلع. ايش هال party الميت؟ اوف، مسحوهم والله مسح. احلى party. What? We're gonna get you out, but you'll have to walk. عدا حي والله. I'll try. What now? من هذول؟ احنا وصلنا لهم. أوه. Those Panteros should have left the party crashing to the experts. Looks like you're gonna back the fuck off. No. They're cool. They're with me. If they're with you, then you get to kill them. واو، اخوياك في شقة، عب عليك. عشرة عمر بين ال هنا ينتظر. كهو. والله كفو، والله كفو، اعطاه واحدة. عصبتي. الشقة الشقة الشقة. كهو. Guess this is my last night at this party. اهم شيء We don't الولاء. need this fucking cult anymore. ايوه، طيرت الدرع. حاول جديد، بمسك الصغار هذا. Yep، جلدته، مات. And your friends. مات. Yep. باقي الحشرات. الشاش كفو صغير. الفزعة والله، كفو. Until they come back. Agreed, let's مصاب. move. والله فسخ الملابس كلها اللي كانت كان لابسها. خلاص طلع من العصابة. يلا نطلع اطلع. نحشة من البيت الحين. اوف. هي. في الموتر، شوف شوف. The gas mileage. تكفى، ما يمدينا نشله. هي نركبه. والله خرافي. ما والله لنا ما الا تركب. الموزة. What are you waiting for? اوه truck، تعال تعال تعال. اما هذا كله ما شفناه. ليه تسوق؟ انزل انزل انزل. يمكن تبيها نحميها. هي سويقة. استغفر الله، حتى مو جالسين. خلاص فهموا السالفة، والله فهموا السالفة. يعرفون الكرشة مثل. انت ايش تسوي تحت طيب؟ صدقني لو اخترنا شخصية ضعيفة ما كانت المشانات بتكون كذا، تكون مختلفة. شوف ال RPG، شوف ال RPG، عطى. إي. جو جو جو، دراجات. فجر. Bring the party. يا سلام. ال party يبدا الحين. اوه، شوف طار كيف. اوف So much اوف. blood. هذا هو قدامنا طار. ايه. جاء واحد مطير هنا. وينه؟ طار. Let's go. اللي عندنا ثلاثة صح راكبين الموتر؟ Yep. ولا يسوون شيء. خلاص اعطونا RPG. اوه قطار قطار قطار. اوه shit shit shit. Nice job. Never doubt me. Let's get Eli somewhere safe. يا ولد كيف ثابت هذا؟ شكله معلق سرته بسيارة. اعطيناه الموتر عبث. Because you don't have insurance. I don't really care. You would if you saw what they charged to fix a flesh wound. طيب حتى هذا مصاب ولا لا؟ All closet, top shelf. هو مصاب ولا في دم؟ بس لا في دم. إيه. أوه. Guys, we're really good at what we do. So why are we doing it for other people and not ourselves? I يبي mean, يكون you عصابة know how to لنفسه. start a business. Yeah. Kev knows how to get attention. I'm a walking murder party. And Nina? Nina's the best goddamn driver in the business. I'm in. Yeah, let's do it. عجبتهم الفكرة، حلوين. Okay. Eli, Guys, this is a little crazy. هذا خواف Nina's دائما. down. Kev's down. بس العقل مدبر. Snickerdoodle is definitely down. Oh, do not والمحاسب bring شكله. her into this. Eli, this cat suffers no fools. And neither should you. Is that a yes? Yeah, it's a yes. خلص علينا. It's our time now. دافور. Let's get this shit started. ايه نسوي عصابة الحين. Mission completed. في كاش. اوه حلو والله، 4000 يا ولد. في 4. وصلت 25000. We need headquarter for our starter that isn't our مدري ايش. يسوي base حق بس عصابتنا الجديدة. Company meeting. Nice euphemism. I'll be right there. Company meeting. يا اخي الموتر فخم هذا. مستثمر ها؟ اي مستثمر في الكرشة اللي ما شاء الله. زين زين. ومهاراتها. شو هذا مقصود الحركة؟ بس كان المفروض انه يطير ويدخل هذا. دائما اطلع من الموتر اتعلق فوق. تعال نشوف ال meeting في الشقة. وش عند الشباب؟ We needed to be cheap. We don't have a lot of cash, so we'll probably be looking at a fixer-upper. ارخص محل، ارخص I'm محل. not gonna lie, it's gonna be a bitch finding. I got it. Holy shit, we are so good at this. There's an old church near Fort Cullen. كنيسة Swear it's قديمة. huge. I can turn the rectory into a garage. It's ما شاء الله، condemned, so بداية it's خير. cheap, and it's got a fucking graveyard so we can stash the bodies. You fucking rock. What are we waiting for? Let's check this place out. خلينا نشوف الكنيسة. Let's go. I'll drive. اوف ايش الجمس هذا اللي هنا؟ Up on third. قابر كمان. Oh, that place. ما يمديني. كيف اركب الخمسة هذول؟ ما ادري. اركب اركب. الحق. افا افا يا خالد. هذا الكرش يا رجال، كيف هذاك تعلق؟ Guys, look at these pictures. ايوه ما شاء الله. Details look دقيقة دقيقة باقي واحد. Let me see. لا كلهم ركبوا. والله؟ والله كلهم ركبوا. This place is in ruins. Okay عندي مقلش. دبر نفسك، شوف بالكرشة امورك طيبة، ما يحتاج seat. ما تحس الموتر كذا انخفس تحت. لا موزون كذا، في ثبات. ثابت. ها؟ Assuming the لا والله restorations نازل. preserve the original facade. We شوف can حتى الحين مع discuss that النطة. later. اي على طول حطيتك في الشارع، بدونها كان طرت المدينة هذه. هذا على اليسار. اوه هذه الكنيسة القديمة الحين بتكون ال base حقنا. يا رجال ما عجبني المكان يا اخي. يا ليل. That's a lot of إيش heavy فيهم؟ إيش فيهم؟ equipment for a renovation. Looks more like a demo. هلا بالمهندسين. He's gonna restore this place in the condos. Not if we do something about it. يبون يصلحون المكان يقولون. احنا نبي نخرب الشغلة. تعال تعال اركب اركب نغرفهم. إيه، سو click بال middle mouse. السلام عليكم. يلا غرفتهم. يلا يلا انت يلا يلا. مع السلامة. طاول. يلا يلا. هذا اللوحة اللي قدام. والله بعض البيوت تشوفها ودك تيجي تسوي كذا المقاول. احد يبغى يطير يا شباب؟ وصلت فوق وين طيرته؟ اقسم بالله لا حطيت فوق العمارة. اسمع اسمع، خلك قدام، خلك مقابلني. بنضغط مرة واحدة. دقيقة. نطير مع بعض. بس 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 بس. 1 2 3. وين طرت؟ لا حول ولا بالله. والله يا عيال ال mission هذا عدناه 20 مرة. في checkpoint هنا وصلنا لها، المفروض انهم يهجمون علينا و defeat marshal security، المهم انها ما ضبطت. Okay الحين وصل المارشال، وصل المارشال. Yep yep yep. تعال هذول اللي طردونا. أيوه. تعال يا بعد حي، تعال. بالله طير، هي طيرة طيرة. تعال يا بعد حي. جايب جولف. وربي اعطونا المواتر الصحيحة. توكل يلا. الى اللقاء يا عزيزي. عطى ريوس. اي يلا انت معاي. Damn. Sounds like the drivetrain overheated. كويس Guess انه it was نزلت. designed with you in mind. Listen, fucknut, you set foot on one of my properties again, I'll make Oh, sure you في can't فلوس. buy so much as a tool shed in this town. Well, that was uncalled for. Eh, let's go take his ass for a little ride. وين السيارة؟ يبونا نختطف هذا الحين؟ Fucknut, you set foot on one of my properties again, هذا I'll make sure you can't buy so much as a المحافظ حق tool shed المدينة. in this town. Hey, hey. Is that him in that شوف car? راكب Same السيارة. dickish face as the ما شاء billboard. الله ايش السيارة الفخمة هذه؟ اوف حق الالوان يسوون هنا. الدنيا سابع يا ولد. تعال هذا تعال هذا تعال. وراه. سك سك تعال سك، انا بمسكها من ورا. I promise I'll السلام bring this عليكم. back. Thank you. نزل نزل محترم. Hi there, me again. You gonna make this easy and give me the deed to the church? Speed up يقول. Go fuck yourself. Bad answer, خليه John. يطلع. Hope you don't get car sick. Let's show this shit يلا to اصلع. Santo Eliso drift. يباني درفت. درفت درفت، خل صلعتي ترترب. Jesus, stop the fucking car! اوه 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 صدمت في وقت. يبي لنا شارع مفتوح يا ولد. ودها عند الكنيسة، المشروع الخايس هناك. عطى. What are you doing? What are you doing? ايش تسوي wanted؟ نعرفك على جانب drift في اللعبة. الله يسطل يا ابوي. مشروع شكل 50 ما خلص. كم ال drift الحين؟ خلاص رجع؟ هذا بونس، هذا فوق ال drift. تنفجر تنفجر. ودي الطريق العام. درفته رهيبة يا شباب. هذا واحد لابس كلب. شوف جاب لي خط الحين اللي درفت فيه. اوه يبغاك تمشي عكس. تفزع. ايه. اوه قفزه قفزه. اوه والله جاي على سنه. هذه واحدة. Okay خلاص خلاص. خلاص خلاص. Take the deed. Pleasure doing business with you. This car is also ours now too, so get the fuck out. عجبتها السيارة. يلا مع السلامة. طيب كنت بوقف. كيف نزل؟ في وسط الشارع. يلا راح ندمك يلا. يلا ندمك يلا يلا. هذا الحاكم. كذا سوينا فيه. حق المدينة. هذا بيتنا الجديد. Marshall backed off. You get the deed? Yep, we got the dude's whole briefcase. ما اشوفهم منك. You got the keys? Keys? اي مفاتيح. No, just the briefcase. No problem. I'm sure I can get in through a window. مفاتيح ايش بنكسر الباب؟ Through the window يقول لك ادخل. Break down a door. Not my door. نكسر الباب. Calm down, Dad. Do you know how much a door costs? We own this place. We have to pay for it. يقول لك لا تكسر شيء خلاص البيت حقنا هذا. ايه تشوفه يتمشى هذا مفسخ. What ايش جابهم هذول؟ وينهم؟ ما تسمع صوتهم. Who is that? The collective. وين الشباك هذا تحتنا؟ Fuck. Their parties get violent. وش نزلنا الحين؟ رجال ما عليه عندك كرش. يا رجل قول غيرها. I'll get the door. Hang tight. والله نزلت تحت انا. تحت انزل. ايه دمجت. خلنا نفتح الباب. يا welcome يا welcome في البيت الجديد. من هذول ملونين؟ ايه يباركوا لنا بالبيت الجديد. من عزمهم لسه ما خلصنا ترتيب المكان. يبغون يصيدونه. شوف لك واحد. ايوه يخرب بيتي يخلطني خلط. كفاخ اقسم بالله. موت يا شيخ. كريه. Hell of a housewarming. Guess all that's left to do is check out the new digs. الفلوس. Yeah, okay. شبعت فلوس بتجيك. Dead bodies notwithstanding, this place is pretty great. Right? يا سلام الالوان هذه رتبت المكان جملتها اكثر. We're actually gonna do this, aren't we? جثثهم You goddamn right we are. ايوه وش نغمة الرعب هذه؟ Wow, at least we've got a cool logo. I'll take it off the whiteboard. حصل لوجو. You need a name. اوه need a name اعطتك. ايه خذ ذاك في كنيسة. We call ourselves the Saints. هذا كله intro 3 حلقات ما زلنا في ال intro. 4000 مرمط 3 حلقات خايسة ذيك security ومقاول مدري ايش كل شيء اهم شيء. يا سلام خلاص البلكونه الجديدة هذه ما شاء الله ايش هالجمال. والله اجمل بكثير من البلكونه هذيك. ولا وش رايك يا خوي؟ لا والله رهيبة. طورنا ها طورت العزبة. اعطيها picture picture انت وخشتك مع الكرشة اهم شيء. دقيقة ايوه ما شاء الله. هنا تعال هنا. HQ عندهم بليارد. وش هنا؟ اوه شوف الاسلحة كلام والله. بدينا نشيل المفروض. لا والله بس الاسلحة اللي زينة. شوف البار ما شاء الله كنيسة. طيب على خلفية الاسلحة، تعال تعال. وبس يا شباب، هذه حلقة اليوم، اتمنى نالت اعجابكم. لا تنسون ال like وال comment اذا ودكم باستمرار هذه السلسلة، ونراكم ان شاء الله على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راح ننام الحين. خل نريح يا رجال. شوف المطبه، شوف الكرشه، تشوفها.